حكاية وعد هو لتوثيق هذه الرحلة. لما نوصل لتلك المحطة أبغى لما ألتفت وراء أعرف وش اللي صار. الآن إذا أخذت أي صورة ما تعرف وينها، لأن كل المدن للأسف أصبحت متشابهة. قال لي أنت طالع مدينة تاريخية تودينا على أولترا مودرن وشيء ملخبط. أنت في مدينة تاريخية عظيمة، لازم العرض حقك يليق ويكون منبثق منه. في الماضي كان الإنسان يعتمد فقط على العناصر الموجودة في بيئته عشان يبني بيته أو أي مبنى آخر. فتلاقي مثلاً الناس في منطقة نجد والمناطق المحيطة فيها يعتمدون على الطين في بناء بيوتهم. أما مناطق جبال عسير فحتلاقي الصخور هي العنصر الأساسي في العديد من مبانيهم. وكانت التصاميم تعكس بدقة شديدة احتياج تلك المنطقة. فمثلاً في المباني الطينية النجدية على الأغلب بتلاقي النوافذ صغيرة جداً لأنها منطقة صحراوية حارة، وبالتالي أنت محتاج تتفادى أشعة الشمس. بينما في المناطق الممطرة تلاقي المباني مدعمة بألواح صلبة لحمايتها من تأثير المطر، وهكذا. لكن مع الطفرة العمرانية والعولمة اللي أدت لاتصالنا مع العالم وتأثرنا به، أصبحت العمارة في مختلف المناطق تعتمد على الأسرع والأسهل. وهنا بدأت الهجمة الخرسانية الإسمنتية في أنحاء المملكة، واللي كان يرافقها معماريين غير سعوديين لجأنا لهم لمواكبة الطفرة العمرانية اللي كانت تفوق طاقتنا الاستيعابية. والنتيجة بفضل الله ثم هالطفرة تحولت أغلب مدن وقرى المملكة للمباني الحديثة في وقت وجيز، وهذا جيد. لكن كان الثمن باهظ على هوية تلك المدن اللي فقدت هويتها تماماً وأصبحت نسخ مكررة من بعضها. هذا الثمن الباهظ كان على طاولة نقاش بين الأمير محمد والمهندس إبراهيم السلطان المستشار في الديوان الملكي ورئيس مركز دعم هيئات التطوير. فأذكر أن في عام 2019 تقريباً، بداية 2019، كنا في اجتماع وكان يسأل، كان يقول بهذا الحرف: نبي نشوف إذا أحد يأخذ صورة في أي مكان في المملكة، سواء أخذت الصورة في الأحساء أو في تبوك أو في جيزان أو في القريات، لابد أن تكون هذه الصورة تعبر عن المدينة نفسها، تعبر عن إرثها التاريخي، تعبر عن إرثها العمراني، تعكس النمط العمراني اللي لكل هذه المدن. الآن إذا أخذت أي صورة ما تعرف وينها، لأن كل المدن للأسف أصبحت متشابهة. شوف، الموضوع يبدأ من شيء بسيط. المملكة ومدنها المختلفة، مملكة بحجم أوروبا، مدنها المختلفة عندها تراث أصيل، من العمارة إلى تراثها إلى عادات أهلها، موجودة في كل أنحاء المملكة. في الستينات والسبعينات بدأت التقنية الحديثة في البناء اللي هي الإسمنت والإسمنت المسلح وغيره تأتي، وبدأت للأسف البلديات تقول هذا أقل تكلفة وأسرع وتحتاج إلى عمالة أقل، لذلك نسويه، ووافقوا عليه. فتشوف اليوم انمحت معالم هذا التراث والأشكال المعمارية الجميلة اللي كنا نشوفها في مدننا، انبحت بالكامل وبدل عنها البلوكات هذه اللي نشوفها اليوم. وللأسف تروح أي مكان اليوم ما للمدينة هوية، ما تعرف وين، وبالحقيقة بشعة. هني طال عمرك العلاقة بالإنسان والعمران علاقة كانت من أجمل ما يكون، أجمل ما يكون. حتى مواد العمران هي من الطبيعة، فكانت علاقة مؤنسنة أكثر. الآن اللي صاير إنه الحين العمران صار يفرض شخصيته على الطبيعة، يفرض شخصيته على الطبيعة. هذا غلط. لازم ترجع العلاقة بالتوازن اللي كانت فيه من قبل. فإحنا الحين كل شيء قاعد ينبني في المنطقة قدر استطاعتنا، لابد أن الطبيعة هي اللي تفرض شخصيتها، لكن لابد يكون في نظام، هو الكود العمراني هذا اللي أمر فيه سمو الأمير. فكرته أن كل مدينة لها طابعها التراثي وطابعها المعماري، وأنه يجب أن يرجع، هذا أنه جزء من المكان. والطابع المعماري يعطيك، يعني ليش يحبون الناس باريس يحبونها؟
لأن لما تكون هنا في باريس هذه الذاكرة هي باريس، تتذكر الوقت والساعة والمكان اللي كنت فيه لما تاخذ صورة، لأنك تعرف أن هذه باريس. كيف الرياض لها يكون مكانة وتعزز مكانتها التراثية والتاريخية والمعمارية من خلال المباني والأشكال، ليصير كل ميموري عندك في الرياض لها مكانتها، لأن هذه الرياض لما تزورها، ولا هذه عسير، ولا هذه المدينة المنورة، ولا هذه. فتعزيز المكانة المعمارية والمشهد المعماري في كل مدينة هو جزء من توجه الاستراتيجي للأمير في تطوير المدن. هذا التوجه الاستراتيجي في تطوير المدن لاستعادة هويتها ليس مجرد خطط في المكاتب واستراتيجيات في الأدراج، هذا التوجه بدأ العمل عليه فوراً من خلال تواصل ومتابعة مباشرة مع أمراء وأمناء المدن اللي حكوا لي حكاية مواقف عديدة تؤكد جدية السعودية في استعادة المدن لهوياتها. وردني اتصال من مكتب سمو ولي العهد في أحد الأيام أن سموه كان ماشي رايح للديوان ولاحظ حديقة معينة على أحد الطرق الرئيسية أن بداية العمل فيها، فيستفسر سموه أنه وش اللي صاير في الحديقة، وش اللي قاعدين تعملون عليه. قلت ابشر أتابع الموضوع وبرجع لكم إن شاء الله. وجدنا فعلا أن أحد الجهات الأخرى عندها مشروع تطويري وتحسيني قريب من هذيك الحديقة، وقالوا لنا دامنا شغالين هنا خلينا نطور الحديقة مع المشروع، وكانوا بادين العمل قبلها بيوم سبحان الله. فطلبت من الجهة التصاميم المقترحة، الهدف والأمور هذه كلها، وحطيناها في تقرير ورجعت لسموه بالتقرير على الحديقة هذه. التقرير كان فيه تصميم حقيقة أنا عجبني، تصميم حديث وجديد ويعني مودرن. لما عرضنا التقرير على سموه أول سؤال سألني إياه قال ليش غيروا الحديقة؟ قلت له والله عمرك كان في مشروع قريب وكان من ضمن التطوير المشروع قرروا انهم يطورون الحديقة هذه. قال لي هل كان فيها عيب؟ والله طول عمرك ما فيها عيب. قال هل فيها هل جاكم شكوى منها؟ هل أحد قد اشتكى على شيء؟ ما قد جانا شكوى. هل فيها عيب إنشائي، عيب هندسي، عيب شيء؟ والله طول عمرك أنا ما شفنا فيها عيب ولا شيء، هو مجرد تطوير وتحسين الوضع الحالي. قال دامتهم بادين بلغهم يوقفون لا يشتغلون على الحديقة. الحديقة هذه تعتبر من الإرث العمراني للمدينة ومن ذاكرة المدينة، ولا ودنا نقطع لمجرد التطوير لغرض التطوير. كان حديقة على ضاحية الأربعين، واستعنا بشركة عالمية متخصصة وعملنا ديزاين ورحنا لسموه لأنه متحمس هو لها، وعرضنا عليه. حقيقة يعني أطالع ألاقي سموه ما هو بنفس الحماس، ما في تجاوب. فخفت طول العمر. قال لي ما ينفع المشروع. طليت في الاستشاري اللي معايا والخبير أبغى يتكلموا فقلت إذا حنطلع من الاجتماع بدون ما ناخذ توجيه. فقلت طيب وين غلطنا؟ قال لي أنت طالع مدينة تاريخية تودينا على أولترا مودرن وشيء ملخبط. أنت في مدينة تاريخية عظيمة، لازم العرض حقك يليق ويكون منبثق منه. كل شيء مفروض يكون في جدة منبثق من تاريخ جدة العريق. طلب أن يتم إعداد هوية معمارية مبنية على ثقافة كل مدينة وعلى نمطها المعماري المميز. طلب أن يعد ما يسمى كود عمراني لكل مدينة. وعشان نندمج مع الحلقة أكثر نحتاج نفهم وش الكود العمراني، واللي ما نقصد فيه أبداً تصاميم موحدة، وإنما فكرة ببساطة مجموعة اشتراطات عامة قابلة للتطبيق على تصاميم كثيرة. مثلاً اشتراطات لها علاقة بالفناء الداخلي والألوان الملائمة للمنطقة الجغرافية ومكان وعدد الأبواب على الشارع وارتفاع السور وغيرها. أيضاً الكود العمراني يشمل قائمة ممنوعات مثل مواد بناء معينة أو تصرفات محددة تؤدي للتشوه البصري. مفهوم الكود العمراني قديم ومطبق في كثير من المدن. أوروبا مثلاً متميزة بهالشيء، لذلك نلاحظ كثير من مدنها لا تزال محافظة على هوية عمرانية رغم مرور مئات السنين. وهذا اللي تسعى له المملكة اليوم، بأن يكون لكل مدينة أو منطقة سعودية كود عمراني خاص فيها. فسموه لما زار المنطقة أول شيء انتبه لهذا الشيء، فقال المنطقة تستحق أن تكون أجمل من هذا. الآن كيف يكون أجمل؟ أنت عندك مباني قائمة ومباني غير قائمة لم تقم بعد. القائمة لها معالجة معينة ممكن تتم، والغير قائمة لازم نستفيد من الغلطات كلها عشان ما نكررها. فوجه أن لابد يكون في كود عمراني للمنطقة. الحمد لله انتهى الكود الحين،
والحين بدينا تتدرب عليه البلديات ومكاتب الهندسية، وهو ضمن حزمة المشاريع اللي حتنطلق قريبا إن شاء الله. بدأنا أيضا بإعداد الكود العمراني، وفي الرياض بدأت عدة مناطق، والآن جاري إعداد منطقة مدينة الرياض بشكل عام، بس بدأت عدة مناطق، منها بدأت إعداد كود عمراني لوادي حنيفة. وتم الاستعانة بمكتب اسمه دي جي زي من فلوريدا في أمريكا، وبدأنا نعد مع الكود العمراني لكذا. بدأ المكتب وكان الكلام على إعداد ما يمثل العمارة التقليدية في منطقة الوادي ومنطقة الدرعية وهكذا. فكان في عرض للأمير، وكانت الاستشاري واحدة معمارية متخصصة يعني في الجانب الكود، وهي اللي عملت الكود العمراني لفلوريدا. فشرحت وفلوريدا أيضا لها شبه بطبيعة الجو عندنا، المنطقة المناطق المفتوحة وهكذا، فعرضت وكذا. الأمير بعد ما انتهى ركز على موضوع الفناء، فابتسمت هي كذا واندهشت في الحقيقة. قالت: يا سمو الأمير، أنا كان أول ما بدأت كنت وضعت الفناء، بس كنت أتوقع أنه ما راح يقبل وأنه يعني كذا. فالأمير شجعها يعني وقال: لا بالعكس، الفناء هو أحد الرموز التقليدية للعمارة في المنطقة هنا، وهو أيضا ما هو فقط أنه شكل، هو أيضا له وظيفة أيضا في تلطيف الجو، في الإضاءة، فتح الداخلي والخصوصية وكذا. انطلقت رحلة استعادة هوية المدن، وأهم ممكنات ذلك هو الكود العمراني. المهم والمأمول أن تكون رحلة تطبيق الكود العمراني سلسة ومدروسة من كافة النواحي، عشان ما تتسبب بأضرار بالغة للأفراد أو المكاتب المعمارية أو مستثمرين خلال مرحلة التطبيق، لأن الغاية الأساسية من كل هذا الأمر هو تحسين جودة حياة الإنسان. في الماضي ما كانوا يحتاجون كود عمراني، لأن ما عندهم طرف الخيارات اللي عندنا. كان الخيار الوحيد هو الاعتماد على المواد المتوفرة في البيئة المحلية، تأخذ هالمواد وتنفذ فيها تصاميم تناسب طبيعة وطقس منطقتك. لكن اليوم الوضع اختلف والخيارات توسعت، واصبحنا نحتاج للكود العمراني. مو بس كذا، ونحتاج للمطورين العقاريين اللي يساهمون في تعزيز هوية المدينة وليس العكس.